يسعد لي الله مساكم خوتي وخواتاتي. جبت لكم للبيع مدينة سلا السهول. هاد المرة جبت لكم فيرما للبيع فيها هكتار اخوتي ديال الارض، وفيها مزروعات مختلفة، الحامات، شجيرة ديال الزيتون، مهم مزروعات متنوعة، مع فيها واحد ال zone ديال امكانية بناء فيها فيلا بال piscine ديالها، وفيها خوتي هذا، وفيها الكواره اكرمكم الله، وفيها شي جوج بيوت. مهم هادشي اللي كاين اخوتي في هاد الفيرما. وفيها خوتي كما قلت لكم هكتار ديال المساحة في الارض اخوتي. اللي عجباتو اخوتي تواصل مباشر عبر الرقم اللي غنخلي لكم في صندوق الوصف، وما تنساوش الاشتراك في القناة ديالنا باش يوصلكم كل جديد. صاحبه الفيرما كتطلب فيها 260 مليون، محفظة، titre محفظ كما كتشوفوا اخوتي، فيها شجيرات مغروسات متنوعة ما شاء الله، اللهم بارك. هادشي اللي كاين اخوتي اليوم، ما تنساوش الاشتراك في القناة ديالنا باش يوصلكم كل جديد فضلا منكم، وخليت لكم الراحة.